الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، في هذه الحلقة أتناول بمشيئة الله عز وجل بيان أهم خطوات المخرج الأمثل من الأزمة الإسلامية المعاصرة فيما يتعلق بأمة الإسلام، فيما يتعلق بأهل الإسلام، بالمجتمعات الإسلامية. أقول وبالله التوفيق. من أبرز أسباب تخلف المسلمين، من أبرز هذه الأسباب ابتعاد المسلمين عن دينهم، ابتعاد المسلمين عن دينهم، انتشار الفسوق والعياذ بالله والعصيان والمجاهرة بالمنكرات، حتى صار هذا سمت الأغلب إلا من رحم الله. صار أكثر المسلمين اليوم إلا ما رحم الله يتعاملون بالربا، وهو من أكبر الكبائر. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنية. والحديث رواه الإمام أحمد وصححه الألباني. الاقتصاد قائم في بلاد المسلمين على الربا، نسأل الله السلام. أكثر المسلمين يتعاملون بالربا إلا ما رحم الله. الكثير منهم يأكلون أموال الآخرين بالباطل. انتشر الغش والخداع والرشوة والفساد والسرقة والاحتيال. وسائل الإعلام لو نظرت إليها في بلاد المسلمين لرأيت غالب وسائل الإعلام مصدر للبلاء. هذه الوسائل قائم أغلبها على المحرمات والموبقات، على ترويج العري ومقدمات الفاحشة والزنا. ولذلك مجتمعات المسلمين لم تعد أخلاقها تقوم على الحياء والحشمة والرحمة والتعاون على البر والتقوى، إنما صارت على الكذب والعياذ بالله إلا ما رحم الله، والنفاق والغيبة والنميمة وقطيعة الرحم والتحاسد والكذب والغش. انتشرت المفاسد والرذائل، تفشى الزنا والعياذ بالله، انتشرت الخمور والمخدرات بين شباب المسلمين. أعداء المسلمين دمروا ما استطاعوا من أخلاق أهل الإسلام، دمروا ما استطاعوا من عقولهم عن طريق نشر الفساد الأخلاقي ونشر الرذيلة ونشر الخمور والمخدرات وإغراق بلاد المسلمين بكل ما يروج للفاحشة. لذلك دب الفساد، انتشر الفساد، وصار الدين في مجتمعات المسلمين أنفسهم في غربة، نسأل الله السلام. للحديث الذي أخرجه مسلم في صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. يبقى إذن حرب أعلنها الأعداء على الإسلام وأهله. آلت هذه الحرب إلى انحرافات عديدة: انحراف فكري يتمثل في انتشار الإدعاء والإلحاد والمذاهب الهدامة، انحراف تعليمي، فساد مناهج تعليم، انحراف اجتماعي شمل الصغير والكبير والرجال والنساء والشباب والأطفال، فساد اقتصادي بسبب انتشار الربا والرشوة وضياع الأمانة. كل هذا آل بالمسلمين إلى تأخرهم إلى ذيل الأمم. أصبحنا غثاء كغثاء السيل، حتى سمانا أعداؤنا بالعالم المتأخر والعالم الثالث والعالم النائم، مع أن الله عز وجل وصف أمة الإسلام بأنها خير الأمم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الأمة خير الأمم، وإن كانت الأمة في
في ضعف وهوان وبعد عن الدين، لكن العلاج بحمد الله موجود. العلاج يتمثل في العودة إلى الإسلام. لا حياة للمجتمع المسلم ولا مجد ولا عز للمسلمين إلا بالعودة إلى الإسلام وتحكيم شرع الإسلام. الله عز وجل يقول في كتابه: إن تنصروا الله ينصركم، والله عز وجل هو القوي العزيز سبحانه. والله تبارك وتعالى يخاطبنا بقوله: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. الله عز وجل خاطبنا بقوله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إذا صدقنا في إرادة التغيير، إذا أقبلنا على كتاب الله، وإذا أقبلنا على سنة النبي صلى الله عليه وسلم، غير الله حالنا من الهوان والضعف إلى النصر والعزة والسؤدد. أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه يقول: نحن أمة أعزنا الله بالإسلام، نحن أمة أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله، أذلنا الله مهما ابتغينا العزة بغير الإسلام. رضي الله عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. خبيب بن عدي عندما أسرته قريش عند مقتله كان يقول: فلست أبالي حين أقتل مسلما، تمسك بالإسلام، فلست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مصرعي. الشاعر المسلم كان يقول: أبي الإسلام لا أب لي سواه إذا افتخروا بقيس أو تميم. الأمة يوجد بها خلل فكري وخلل علمي وخلل أخلاقي وخلل عملي. لابد من العودة إلى دين الله، لابد من الاستقامة على دين الله عز وجل، فاستقيموا إليه واستغفروه. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. لابد من الاستقامة على دين الله، لابد من تحمل المسؤولية التي أوكلنا الشرع بها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع ومسؤول عن رعيته عن أهل بيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم. لابد من تحمل المسؤولية، لابد من إصلاح المناهج التربوية والتعليمية، لابد من تطهير وسائل الإعلام من الفساد، لابد من تطهير المجتمع المسلم ووقايته من وسائل الإفساد والعياذ بالله، لأننا خير أمة أخرجت للناس وينبغي أن نكون كذلك. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. للأسف الشديد من أهم أسباب تخلف المسلمين اليوم الغلو والتطرف والتفتت والتنازع والاختلاف. الأعداء حرصوا على تفتيت المسلمين وتحويلهم إلى طوائف متصارعة، هم يبتغون من ذلك القضاء على الإسلام وأهله عن طريق تأليب المسلمين بعضهم على بعض، عن طريق استثارة أسباب الخلاف، وعن طريق دعم التطرف الفكري والعقائدي، عن طريق دعم أهل البدع والضلالات. هدف الأعداء القضاء على الإسلام عن طريق أهل الإسلام، أن يحرق المسلمون أنفسهم بأيديهم يمحى الإسلام والعياذ بالله عن طريق المسلمين. هذا هو هدف الأعداء. لكن الكريم المنان سبحانه
تكفل بحفظ الإسلام وحفظ أمة الإسلام، ولو اجتمع عليهم من بأقطار الأرض جميعا من أهل الكفر والنفاق. حديث النبي صلى الله عليه وسلم: وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة، وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم، وإن ربي قال يا محمد إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، وإني أعطيت لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة، وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم يستبيح بيضتهم، ولو اجتمع عليهم من بأقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. حديث أخرجه مسلم. يبقى ليس الخوف من الأعداء، لو اجتمع على الأمة من بأقطار العالم بكل ما أوتوا من قوة وعتاد لا يستطيعون شيئا. الخلل والخوف من المسلمين أنفسهم، الاختلاف والعداوة والبغضاء، تفرقت الأمة إلى أحزاب وشيع يكفر بعضها بعضا ويسبي بعضها بعضا ويستحل بعضها دماء بعض، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم أزال الغمة في بيان الأمة. للحديث الذي أخرجه البخاري قول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم الذي له ذمة الله ورسوله فلا تغفروا الله في ذمته. حديث أخرجه البخاري. حديث واضح ولا يجوز تفريغ الحديث من معانيه العظيمة. من صلى صلاة المسلمين واستقبل قبلتهم وأكل ذبائحهم فهو مسلم له ما للمسلمين وعليه ما على المسلمين، فلا يصح أن يكفر بعضهم بعضا. وقد جعلهم الله أمة واحدة، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. أمر الله عز وجل بالاعتصام بالوحدة والاعتصام بكتاب الله، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ومن قبل الآية: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اختار لنا الإسلام واصطفانا بالإسلام. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، نهانا عن الفرقة والاختلاف. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. عدم التفرق في دين الله عز وجل. الآية واضحة: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. الآيات عديدة: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. هناك خلل في فهم الإسلام وإطار الإسلام، ومن هو الداخل في الإسلام، ومن الذي لا يجوز تكفيره من المسلمين، ومن الذي لا يجوز استحلال دمه وعرضه وماله. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، فلا يصح للمسلمين أن يهلك بعضهم بعضا ولا أن يسبي بعضهم بعضا. أيضا من أهم أسباب تخلف المسلمين حب الدنيا وكراهية الموت. الحرص على الدنيا أورث المسلمين إلا ما رحم الله، أورثهم الخوف والجبن. النبي عليه الصلاة والسلام يقول في حديثه: يوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة يومئذ نحن يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم ولا يقذفن في قلوبكم الوهن. فقال قائل: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. والحديث أخرجه أبو داود في سننه. يبقى حب الدنيا هو الذي أورثنا المهالك. الكراهية الجهاد في سبيل الله، كراهية الموت أورثنا المهالك. لابد من الزهد في الدنيا، لابد من الرغبة في الآخرة. إذا استغنى الناس بالدنيا فينبغي أن يستغني المسلمون بالله. الله عز وجل يخاطبنا بقوله: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان
الحياة الحقيقية لو كانوا يعلمون. الله عز وجل يقول: فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. الحديث الذي أخرجه مسلم، النبي صلى الله عليه وسلم مر بالسوق فوجد جدي أسك مقطوع الأذن ميت متعفن، فقال: أيكم يحب هذا أن يكون هذا له بدرهم؟ فقالوا: ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به. قال: أتحبون أنه لكم؟ قالوا: والله لو كان حيا لكان عيبا فيه لأنه أسك مقطوع الأذن، فكيف وهو ميت؟ فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. جدي ميت متعفن أسك هوان على الناس واضح، فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. حديث أخرجه مسلم، مصداق لقوله تعالى: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. لابد من حب الجهاد في سبيل الله، لابد من حب الموت من أجل الله، لابد من التضحية لدين الله عز وجل. لما تركنا العمل لدين الله وأخذنا بأذناب البقر ولهثنا وراء الدنيا حل بنا الهوان، ولن يصلح حال هذه الدنيا، هذه الأمة لن يصلح حالها إلا بما صلح به حال الأوائل، حب الجهاد في سبيل الله. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. الله عز وجل يقول في كتابه: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. قوي قادر على نصر من ينصر دين الله. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. أمتنا الإسلامية اليوم تمر بمرحلة حرجة، يريدون إبادة الإسلام وأهله. الأمة تعيش واقع مرير، تعيش حياة الذل والهوان. المستباح في الدنيا في مشارقها ومغاربها هو دم المسلم، والمستباح هو مال المسلم، والمستباح عرض المسلم. صار المسلمون تكالب عليهم الأمم الكافرة من الشرق والغرب، تتداعى كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها. حب الدنيا وكراهية الموت، الوهن الذي أصاب الأمة هو الذي سبب ما نحن فيه. نحن نتعرض لهجمة شرسة جديدة من أعداء الإسلام، لكن الأمة مجردة عن سلاح التمسك بالدين، عن سلاح التقوى. الأمة مزقتها مؤامرات الأعداء. الأمة بأسها بينها شديد، لكن العلاج ميسر. إن عادت الأمة إلى القرآن وإلى شرع الله عز وجل لابد أنها ستكون في مقدمة الأمم، سينصرها الله عز وجل. اتبعنا سنن الأعداء في الرذائل فما حصدنا إلا فساد الأخلاق وانتشار الفواحش. اتبعنا سنن الأعداء في التعامل الربوي فما حصدنا إلا الفقر. اتبعنا سننهم في تحكيم القوانين الجاهلية فما حصدنا إلا ضياع الأمن والأمان والعقاب والحرمان من الله عز وجل. لابد من العودة إلى دين الله، لابد من الفرار إلى الله ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. البداية الفرار إلى الله، البداية إرادة تغيير أحوال المسلمين مرهون بإرادتهم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. والله لو أراد المسلمون
على صفة جماعية، على صورة أغلبية، لو أرادوا إصلاح حالهم بدل الله حالهم إلى أحسن حال ورفع مكانتهم. لو عادوا إلى كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم يحكمون شرع الله في مجالات الحياة، لو أطاعوا الله ورسوله، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون، تأتيهم رحمة الله، تأتيهم رحمة الله. تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي والحديث صحيح، وكتاب الله وعترتي والحديث صحيح. لو نصر المسلمون ربهم لنصرهم الله عز وجل. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. العلاج العودة إلى الإسلام، العلاج الفرار إلى الإسلام. لا حياة للمسلمين إلا بالعودة إلى دين الله عز وجل. إن تنصروا الله ينصركم وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. لو أقبل المسلمون على دينهم نصرهم الله وأعزهم الله. يقول أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وارضاه: نحن أمة أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. إلى ها هنا أكون بحمد الله عز وجل وصلت إلى نهاية هذه الحلقة، وإلى حلقة مقبلة. أستودعكم الله وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.